بسم الله الرحمن الرحيم. مسألة المستوى الإحداثي للصف الخامس. عندنا مسألة خاصة بالمستوى الإحداثي، بيجي يديني فيها يقول لي في المستوى الإحداثي ذي البعدين، يقول لي حدد النقاط ويديني ألف ويديني باء ويديني جيم عبارة عن أزواج مرتبة. هرسم صورة بعد ما أحدد الأزواج المرتبة دي طبعا 3 نقاط، يبقى هيرسموا مثلث، لما أوصلهم ببعض يبقى الشكل الناتج هيبقى مثلث. طيب 4 نقاط ممكن بتبقى أي شكل رباعي من الأشكال اللي احنا درسناها. بعد ما بيطلب او ما بحدد النقاط دي واوصلها واطلع الرسمه بتاعتي او الشكل بتاعي، هبدا ان انا اعمل له او ارسم صورته. طيب عشان ارسم صورته لازم يديني محور انعكاس. محور الانعكاس دوت يبقى هو عايز صورته بالانعكاس، يبقى لازم يديني محور انعكاس. هو لازم يحدد لي الضلع اللي هيكون محور انعكاس. طبعا هنا في مسألتي هو باء جي ام. طيب احدد رؤوس الصوره واحدد الازواج المرتبه بتاعتها، وهوجد مساحه المثلث الناتج بقى من رسم الاصل والصوره اللي هو الف الف شرطه ج زي ما هنشوف دلوقتي في الرسم. طيب طبعا بحتاج ورقه رسم بياني، فببدا ان انا هجيب ورقه رسم بياني وارسم محورين، واحد افقي وواحد راسي على طول في المستوى الاحداثي. المستوى الاحداثي بتاعي هنا طبعا ببدا من هنا من الصفر، يبقى هنا 1، يبقى هنا 2 3 4 5 6 7 8 9 إلى ما لا نهاية. ومن هنا برضو المحور الرأسي اللي هو محور الصادات، يبقى عندي هنا 1 هنا 2 هنا 3 هنا 4 هنا 5 هنا 6 هكذا. طيب زي ما اتعلمنا كده ان اي نقطة على او موجودة في المستوى الاحداثي ديت هتلاقي تقابل عددين، عدد على محور السينات اللي هو المحور الافقي، وعدد في نفس الوقت على محور الرأسي، فبنسمي النقطة دي او بنعبر عنها بزوج مرتب زي ما هو مدينا كده في مسألة. طيب انا طالب مني تحديد 3 نقاط الف 1 و2. طيب 1 و2 دي احددها ازاي؟ هروح على الواحد على محور السينات او المحور الافقي واطلع بعيني كده على الخط بتاع الواحد ده لحد ما اوصل للعدد 2. يبقى انا كأني هطلع دورين كده، انا موجود هنا اهوت عند الواحد وهطلع الدور الاول والدور الثاني. هنا احط نقطة واسميها الف. النقطة الثانية عندي الزوج المرتب 4 و2. طيب 4 و2 يبقى انا هروح عند الاربعة وهطلع برضو 2، ده 1 2 واسميها باء. النقطة الثالثة عندي هتبقى 4 و5، يبقى انا اروح عند العدد 4 وهطلع 5 ادوار بقى المرة دي، 1 2 3 4 5. طبعا بطلع على نفس الخط بتاع الاربعة وحد النقطة بتاعتي اللي هي ج. يبقى ده ال3 نقاط، ده الف وده باء وده ج. الف 1 و2 باء 4 و2 ج 4 و5. بعد كده هرسمهم او اوصل نقطة الف بباء بالشكل ده وباء بج والف بج، هيظهر المثلث بتاعي. يبقى ده المثلث اللي هو عايز يحدده. يبقى كده انتهيت من الجزء الاول من المسألة. طيب بعد كده هيطلب ان انا ارسم صورة المثلث دوت بانعكاس في باء جي ام. طيب باء جيم فين على الرسم؟ ادا باء وادا جيم. يبقى من هنا ده محور الانعكاس بتاعي، يبقى كأن المراية بتاعتي هنا كده موجودة على الضلع باء جيم. طيب انا هحدده بالشكل ده. هاجي انا من هنا اكبره من هنا شويه كده اعمله مستقيم، ومن هنا برضو نفس الكلام لفوق كده مستقيم. يبقى ده بالنسبه لي كده كأن ده محور الانعكاس، كأن ده المرايه. طيب انا بقى هوجد صوره هذا المثلث بالانعكاس في الباء ج. صورته هتبقى في الجهه الاخرى من الباء ج. يبقى لو المثلث على الشمال يبقى في الحاله دي الصوره بتاعته هتبقى على اليمين. طيب انا عندي هنا 3 رؤوس للشكل الف وباء وج. انا هبدا اوجد كل رأس اجيب صورتها، يبقى الف اجيب لها صورتها، باء اجيب صورتها، ج اجيب صورتها. طيب الف دي صورتها فين؟ صورتها تبقى في الجهه الاخرى من محور الانعكاس اللي هو باء ج. طيب في اتجاه عمودي، يعني هيبقى على نفس الخط دوت وبنفس البعد اللي ما بينها وما بين المستقيم باء ج. طيب الالف بتبعد قد ايه عن المستقيم باء ج؟ بتبعد قد 1 2 3 مربعات اهو. يبقى على نفس الخط ده همشي انا كمان برضو 3 مربعات في الجهه الاخرى، يبقى ده 1 2 3. يبقى النقطه دهيت هتبقى هي الالف شرطه اللي هي الزوج المرتب 7 و2. طيب صورة باء بتنتمي لمحور الانعكاس. اي نقطة تنتمي لمحور الانعكاس صورتها هي نفسها، يبقى صورة الباء هنا هي الباء، وصورة الجيم هي برضو الجيم. يبقى صورة الباء طالما ان هي تنتمي الى محور الانعكاس يبقى هي نفسها الباء، والجيم هي نفسها برضو الجيم. يبقى رؤوس الصورة هيبقى الف شرطة وباء وجيم. فهوصل انا هنا الف شرطة بباء عشان اوجد الصورة، وهوجد اوصل الف شرطة بجيم فيظهر المثلث بتاعي اللي هو الف شرطة باء ج. ده
عبارة عن المثلث اللي هو الصورة. طبعا لازم الأصل والصورة ينطبقوا على بعض، يعني لازم الاتنين زي بعض بالظبط، ما يبقاش المثلث ده أكبر من ده في أي ضلع أو في أي زاوية أو يختلف عنه. طيب ده يبقى الصورة بتاعتي هي ألف شرطة باء ج. طيب فين رؤوس الصورة؟ يبقى رؤوس الصورة هتكون هي ألف شرطة اهيت، هتكون 7 و2. السبعة، وطبعا طلعنا 2 اهوت قصاد الاتنين، بس الزوج المرتب هنا للألف شرطة هو 7 و2. طيب والباء هي نفسها اللي هي 4 و2، والجيم هي نفسها اللي هي 4 و5. طيب طلب بقى مني إيجاد مساحة المثلث ألف شرطة ج. طيب ألف شرطة ج ده مثلث، يبقى أنا هستخدم قانون مساحة المثلث نص القاعدة في الارتفاع. طيب فين القاعدة بتاعتي؟ القاعدة بتاعتي هي المسافة من أول ألف لحد ألف شرطة، لما أعدها كده 1 2 3 4 5 6 يبقى 6 وحدات طول. والارتفاع هو القطعة المستقيمة العمودية من أحد رؤوس المثلث عمودية على الضلع المقابل، يبقى بالشكل ده اللي هي يبقى ج باء. يبقى ج باء ده ارتفاع، وعندي من أول ألف لحد ألف شرطة دي كلها القاعدة بتاعتي. طيب القاعدة بتاعتي 1 2 3 4 5 6 يبقى 6 وحدات طول، والارتفاع بعده كده 1 2 3 يبقى برضو 3 وحدات طول. يبقى هنا مساحة المثلث ألف شرطة ج هيساوي نص في طول القاعدة في الارتفاع، يبقى هيساوي نص في طول القاعدة عندي 6 في الارتفاع اللي هو 3، نص الستة 3 3 3 9 وحدة طول مربع. ده التمييز بتاعي. وكده انتهت مسألة المستوى الإحداثي.